السلام عليكم. Alors معكم محمد خساني. اليوم جيت نجاوب واحد الانسان اللي هو عار على الجزائر وعار على الدين الاسلام، اللي هو باسم الدين. Mais heureusement الشعب الجزائري كاع فايق له وكاع عارفه. نحكي لكم بداية القصة. بداية القصة، انا عيطوا لي قناة نهار عندها واحد 20 jours ولا قبل الحصه، قبل polémique. قلت لهم الو، تفوت معنا في واحد الحصه. قلت لهم par principe، واش درتو لخوتي؟ واش درتو les artistes؟ واش درتو الصحفيين؟ يعني اسمحوا لي، ما نفوتش معكم. انا واش صرا لصحابي X على النهار. OK، قال لك OK صح. انا عرفت باللي قلت انا نستنى هادو دوك يديروا حاجة، بصح ولكن الحاجة تاعهم سيف الريح ما mais راني نستنى دوك تجي. من بعد اليوم يرسلوا لي فيديو شمس الدين غايدة وهران وغايدة الجزائر التخنت منا. الشيخ شمس الدين، انا ممثل، انا ممثل نتقمص شخصية ومراة شيبانيه باش نضحكوا، والجمهور كاع يبغيها. كاين بعض الناس هكا اللي كانوا contre، حقهم معليش. بصح انت القناة اللي تخدم فيها يا شمس الدين في رمضان جابت مخنثين تاع بصح تاع بصح تاع بصح في النهار، جابتهم ماشي واحد ماشي جوج ماشي، جابتهم. على ما هدرتش، على ما هدرتش، هاي كتقول لك جابتهم حطتهم لنا في رمضان، شهر رمضان، التلفزيون تاع بصح، ماشي خاصني يمثل شخصية. نزيدك، الناس اللي كيما انت نوضوا الارهاب بالفتنه تاعهم، بالكذب تاعهم. الفنانين بكري، الا ما تعرفش الفن، قبل النساء كانوا يحشموا يلعبوا، ما يخلوهمش، يعني ما كانش يلعبوا في المسرح. الرجال كانوا يلعبوا، اصل تاع كيفاش الراجل لعب مرأة، الرجال كانوا يلعبوا مرأة. من بعد بوبقرة في les films تاع inspecteur طاهر، كاع ما مسعودة، يعني مجرد دور تقمص الشخصية. وروح شوف الكلام، عمرنا ما نطلعوا كلمة زايدة، حنا ما نروجوش، ما نقولهمش الناس لبسوا فديحه ولبسوا éponge، ديروا مكياج وخرجوا. Non، نتوما في القناة تاعكم اللي رديتوا لنا تخنث شي عادي، رغم ان هذا الشيء ربي يحاسب. انا ما هذوك الله يسهل عليهم. جيت دروك تركب الموجه parce que اللي يحكموا فيه قالوا لك حنا الشروق راه يطردق، ايا نضربوهم، وانت تجيك على قلبك باش دير ال buzz بخاساني. وانت الحصة تاعك ما كان حتى واحد يرسل لك، تبريبارو les questions، يبريبارو لك des questions تاع الضحك. زعماك واحد قال لك مرتي لقيتها ودرت، هادو كاع كذب. الجمهور الجزائري وعلى باله، ولي ما على بالش نقول له كاع كذب، اقسم بالله العلي العظيم كاع كذب. انا خدمت تلفزيون، نقول لكم هذيك يحضروهم كيما يحضروا لنا حنا les questions ولا كيما نحضروا حنا سكاتش. زيد هذيك الحصة اللي بالكذب تجيبوا des histoires ما عندهم حتى معنى، ما عندهمش، ماشي حقيقه، كذب، وتلعبها على الشيطان، دايما بديك اللحية التاجر تهضر على وهران. وفي ديك القناة تاعكم هذيك كاتبين سمحي لنا يا وهران. عباك انت يا ناس، هذا من يجي الوهران؟ هذا شمسو، هذا شمسو يجي عليك شمسو من يجي الوهران. والله العظيم، اقسم بالله العلي العظيم، براس والدي العزاز الى يروح عند صحاب كباريات، والله لا يروح عند صحاب الكباريات يتصور معاهم ويعطوا الدراهم وكذا. انت رجل تاع دين، انت كاين ناس تاع دين تاع بصح نريح معاهم انايا ما شاء الله عليهم، نقول لهم شمس الدين يقولوا لي بهلوان هذا clown. الناس كاع عرفتك، الناس كاع رفضاتك. خاساني ممثل يتقمص شخصية. انا ها هو le vrai خاساني، انسان طيع والديه، يصلي صلاته في وقتها، ولد فاميليا، يدير الخير. مشي تنجي نقول لك ولا انت بغيت تنصحني اسيدي خاساني غلط ضيع روح. نزيدك، انت رجل تعليم، نصيحة امام الملأ فضيحة. الو انه بدير في ال buzz، انت ما تقضي لي والو يا وسمك، ما تقضي والو، تعرفها تاع والو. Parce que انا ربي الفوق، ربي راه يشوف، ربي يعرف. وكاينه حاجة هنا، اعمال بالنيات، كاينه حاجة القلب، ربي يعرف الخبيث ويعرف الصالح ويعرف. ما عندك لا حيتك وديري تكذب على الشعب، تكذب على ربي، ما تكذبش على ربي، ما تكذبش على ربي. ولا الناس الرسول صلى الله عليه وسلم وهضروا فيه، هضروا فيه الناس كيما انت وداروا فيه الرسول، ما بالك انايا والو، انا والو امام الرسول صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه، ربي سبحانه هضروا فيه، قال لك عنده ولد. صدر ما يتغيظني انا لا يجوا ناس كيما انت، انا عبد ضعيف، يجوا ناس كيما انت يهضروا فيا ويبغوا يشوهوني، انا شهوة على روحك. لانه انا نتمشى، انا يتمشى خساني ويتمشى شمس الدين اللي لحيته هنا، شوفوا شكون يحترموه برا. نتحدى هي قدام الجمهور، نتحدى. والقناة تاعك اللي تخدم فيها هضر على المعلم تاعك، هضر عليه واش دار، هضر على الفساد اللي في البلاد بالاسماوات، ساكتوا عن الحق شيطان اخرس ياك، هيا هضر، هيا اللي نستنى فيك. عباك الجزائر تغيد اللي فيها ناس كيما انت، اقسم بالله غير تغيد. الجزائر تستاهل ناس عظماء كيما اللي ماتوا كيما اللي راحوا، dommage بقاو ناس كيما انت عندهم منبر صدر. وليكن في علمك الناس كاع فايقت لك، الناس كاع فايقت لك، ما كان يسبوك commentaire ولا يشكروك فيقين لك، فيقين لك. والناس تعرف خساني وتعرف شمس الدين، تعرف خساني ملي طلع وحده ومازال يحارب وانسان عصامي وحربي ويخدم على والديه ودارهم، وتعرف بلي شمس الدين يحكموا فيه الرجال ويقولوا له هاشا تقول ما تقولش. ومن الناس اللي هلكوا l'Algérie حتى هو، سمعتني؟ وانا راني ما يشرفنيش اني درت فيديو وجاوبت عليه، انا déjà راني درت غلطه mais جاوبت بصح باش الجمهور العريض ما يحسبنيش خفت منك ولا سكت، parce que كاين الناس اللي كيما انت يحشوها لهم، كاين الناس اللي ما تعرفش حقيقتك خاصني يوري لهم حقيقة شمس الدين. لا حيلة مع الله، وخلوا الدين tranquille لانه الدين كبير عليكم، الاسلام حاجة كبيرة. وضرب دوره، هذه التالية تاعي، ضرب دوره ومن بعد ضرب دوش، سمعتني؟ وضربها في 10 زيد 20 فيديو موراها، سمعتني؟ تربح.